يقول من طرحت الموضوع على امي وابوي، ابوي قال عادي اتزوجها، امه رفضت، بس رجعت بيني وبين روحي وانا امشي وصدفة اذن، يقول اذان المغرب، ورحت صليت بالجامع وبقيت متأخر وافكر وكذا وادعي. فالشيخ مال الجامع رحت سألته وقلت له عم هاي الحالة، واجا وواساني، قال والله العظيم راح ينوبك ثواب والله سبحانه وتعالى ما راح يضيع تعبك نهائيا. ويقول الشيخ ايش قد ريح قلبي. ويقول رجعت ورا فترة وقلت لعمه انا قابل واخذها على سنة الله ورسوله. ويقول تزوجت هاي البنية، قمة الاحترام، قمة الثقة، بنية بخير، بنية ما عايفتني بكل شيء. ويقول تريد من عندي شيء تكتب لي رسالة على الواتساب ودز لي اياها. سبحان الله، الله سبحانه وتعالى ياخذ شيء ويعطي شيء. احمد ربك على النعمة اللي بيك انت، مو تجي تعصي وتكفر بالله سبحانه وتعالى. قول الحمد لله والشكر، يوميا بوس ايدك وجه وقفا.